تاكسي مهوي، والساعة 12 بالليل فتش المطاعم دي جت ما لقى له مطعم فاتح. اخر مطعم مقفل لقى الطباخ داير يكشح له حله فاصوليا في الكوشة، قام شالها منه، يركن عربيته بالجنبه وقاعد ياكل. قامت جاته جنوبيه قالت له: الله واحد، انا قاعد من قبيل ما في عرباتي، اخر عربية ليك، الله وديني لا جوزيف. قال لها: انا قاعد اكل. قالت له: لا لا، ما في مشكلة، انا بقعد بنتظرك. قامت خشت جوا العربية وقعدت منتظراه وهو قاعد ياكل. بعد انتهى دور عربيته ماشي على الحاج يوسف. ما تم له 5 دقائق الفاصوليا بدأت تعمل النور، وجع البطن عصره، بقى كل ما دار يزرط بديها مع البوري تيت. عملها اربع خمسة مرات والعربية عفنت. الجنوبية عانت له كده، قامت قالت له: لا واحد، انا ما اعرف، لكن في فاصوليا ارق للزول الادم بتاعه. آدم جوا. واحد جلابي مأجر له فيلا كاملة عشان يشرب فيها سيجارته دي بمزاج. شغله كيف؟ عنده سيجارة واحدة بس في جيبه، بيجي البيت بيفتح الباب بينفخ سيجارته بمزاج، بيطلع بيرجع بيته. اليوم دي كان جلابي اشترى سيجارتين، جا فتح الباب نفخ سيجارته بمزاج. بعد خلاص انتهى وهو مارق كده داير يقفل الباب، قام دخل يده جو جيبه لقى السيجارة. استغرب وقام قال: يا ربي انا شربت المفاتيح ولا شنو؟